ايه رأيك اخليكي تعملي خلية بحشوة سحرية تطلع معاكي ناجحة من اول مرة، بعجينة هشة وسفنجية وزي القطن بالظبط، مع حشوة ريحتها تجيب لاخر الشارع. العجينة ناجحة من اول مرة مع صوص خطير. حتى لو اول مرة تعملي اي معجنات فدي هتنجح معاكي من اول مرة تجربيها. هتطلع معاكي هشة وزي القطن ومش هتعذبك كتير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. الاول انا عندي 4 كوبايات ونص من الدقيق، عليهم نص معلقه كبيره من البيكنج باودر وربع معلقه صغيره من الملح. عندي معلقتين كبار من الزبده الطريه ما يعادل نص كوبايه تقريبا. عندي معلقه ونص من الكريم شانتيه وبيضه معاها شويه فانيليا، ومعلقتين ونص من الزبادي. عندي كوبايه من اللبن الرايب. عندي معلقتين كبار من السكر ومعلقه من الخميره. سيحت الزبده بتاعتي يا دوب دفيت بس علشان تفك، ونزلت عليها باللبن والسكر والخميره واديت لهم تقليبه كويسه. هنزل البيضه والزبادي وهنقلب برضو كويس قوي علشان حبيبات السكر تختفي بشكل كامل. بعد ما قلبتهم كويس هنزل الدقيق والكريم شانتيه وهرفع الكلام ده كله في العجين. انا هنا عايزاها تتعجن من 3 دقايق ل 5 دقايق. لو قدرتم تطولوا في العجن شويه لحد 7 دقايق يكون كويس جدا، مش اكتر من كده، ما تبالغوش فيها علشان ما تنشفش منكم. بدأت كده بقى ان هي تتلم في العجان، بدأت تتماسك وتبقى حلوة قوي. طبعا تقدروا تستعملوا تخلوا يعني نص الكوباية اللي هو فوق ال4 كوبايات على جنب، علشان كل نوع دقيق بيختلف. لو انتم مش متأكدين من نوع الدقيق بتاعكم اذا كان بيشرب سوائل او لا، فاستعملوا 4 كوبايات وخلوا نص كوباية بشكل تدريجي. العجينة اللهم بارك، بصوا طرية قوي ما بتلزقش ولا اي حاجة. عجنوها لحد ما تكون مش بتلزق في ايديك، ولو في اي بقايا كده لزقت خلاص هي اوريدي لما بتتعجن وتاخد حقها في العجن خلاص بتفصل وما بتبقاش بتلزق ولا اي حاجه. غطيتها كده وسبتها في مكان دافي حوالي نص ساعه او ساعه الا ربع تقريبا. خمرت وبقت بالشكل الحلو اللي انتوا شايفينه. عايزه اقول لكم بقى ريحه الزبده ومع ريحه العجين والبيض حاجه كده خطيره. بدات بقى كده ان انا اقطعها القطع تقريبا في حجم الليمونه الكبيره. وزن الكوره تقريبا من 20 ل 25 جرام، مش اكتر من كده. في الفترة اللي هتبدأوا تعجنوا فيها أو تشكلوا فيها ولعوا الفرن علشان يسخن براحته. يعني إيه؟ يعني ولعوه على نار هادية علشان لما نيجي ناخد درجة الحرارة المظبوطة للمعجنات بتاعتنا يطلع حلو. عملت حشوة بقى عبارة عن نص كوباية من السكر ومعلقة كبيرة من القرفة ومعلقة صغيرة من الكاكاو المحلى. وبدأت إن أنا أمسك كل كورة كده وأحط جواها نص معلقة أو معلقة صغيرة على حسب كمية الحشوة اللي تفضلوها جوه الكورة. بدأت بقى كده جوه الصينية بطنتها كويس برشة من الزيت وورقة من الزبدة. وبدأت بقى كده ان انا ارص كل الكور بتاعتي بعد ما بحط لها الحشو. بنفرد الكورة، بنحط شوية من الحشوة، بنقفلها كويس قوي. ادوها ضغطة خفيفة كده يدوب بايديكم علشان كل الكور لو في فراغات ما بينهم يعني نسبيا تتملي، وهي لما تخمر اوريدي تاني جوه الفرن او بره الفرن هتبقى متماسكة قوي على بعضها. اديت للوش كده رشة من القرفة والسكر ودخلتها الفرن بعد ما ارتاحت 10 دقايق وغطيتها قبل ما تدخل الفرن. قعدت معايا بالظبط 25 دقيقة وطلعت بالجمال اللي انتوا شايفينه ده. نسيت اقول لكم ان انا دخلتها على حرارة 200 وفضلت 25 دقيقة. لما تخرج من الفرن غطوها بفوطة علشان تفضل معاكم طريق. بصوا احنا بنضغط خلاص بترجع تاني مكانها. الصوص اللذيذ بتاعنا بقى كان عبارة عن نص كوباية من اللبن البودرة ومعلقتين كبار من الكريم شانتيه و4 مثلثات من الجبنة الكريمي او الجبنة المثلثات العادية، شوفوا المتوفر عندكم، يعني معلقتين جبنة كريمي او 4 مثلثات، وربع كوباية من السكر البودر، معلقة من الزبدة، وربع كوباية من اللبن لحد نص كوباية. هنضرب الكلام ده كله في الخلاط مع كيس من الفانيليا، وحطوا الكلام ده كله بقى مع شوية كده من اللوتس او الكراميل وزينوها ببسكوت اللوتس. عايزة اقول لكم حرفيا خطيرة، ريحتها وهمية تتاكل بتدوب كده في البق. عايزة اقول لكم حاجة خطيرة هتعجبكم قوي. لا اتمنى تجربوها بقى وتعملوا لايك وشير كتير قوي للفيديو وتسيبوا لي رأيكم علشان دعمكم بيفرق كتير وكلامكم الجميل ده بيفرحني. اتفرجوا بقى على الحلوة دي كلها وهسيبكم معاها، وما تنسوش تعملوا لايك وشير كتير قوي للفيديو يا حلوين، وصحة هنا.